بشكل رسمي تم سحب قرعة الملحق العالمي المؤهل إلى نهايات كأس العالم 2026، وكل التوفيق يا رب للمنتخب العراقي أنه يوصل لنهايات كأس العالم. طيب يا عيسى، كيف ممكن راح يصعد المنتخب العراقي؟ أول نقطة مهمة، لازم نعرف من بين ست فرق هذه اللي تلعب الملحق، فريق واحد فقط راح يلعب نهايات كأس العالم. شو حظوظ المنتخب العراقي يا عيسى؟ المنتخب العراقي راح ينتظر الفايز بين منتخب سورينام وجامايكا. هناك اللي بيصعد راح يواجه المنتخب العراقي. اذا فاز المنتخب العراقي راح يلعب مع المنتخب اللي راح يواجه منتخب كونغو الديمقراطيه، اللي راح يواجه بالطبع منتخب نيو كالدونيون او بوليفيا. اذا فاز المنتخب العراقي في ذيك المباراة راح يصعد بشكل مباشر الى نهائيات كاس العالم 2026. كل التوفيق للمنتخب العراقي باذن الله تعالى انه يمثل العرب خير تمثيل ويصعد الى نهائيات كاس العالم.